السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. لا فيديو تاع اليوم ان شاء الله غادي نحكوا شويه على لي بارفان. صافي لونطوم اللي ما درتلكمش فيديو على لي بارفان، غادي نحكي لكم على لي ديرني بارفان. سي با لي ديرني، هادو كانوا عندي كاع سي لا بيريود التاليه تاع لي 3 موا استعملت كتر لي بارفان، ونقول لكم كل واحد رايي فيه، ونقول لكم كل واحد كي يريح. بالك وحده منكم تكون باغي تشري ان بارفان ولا نساعدها. لاحظت باللي لي فيديو تاع الذهب ولي بارفان في القناه تاعي لاقاو اقبال كبير. حطيت لكم ان فيديو وحده تاع غوسيت تاع السفنج، حتى وحده ما دارت فيها. دونك ميرسي بوكو على لي كومونتير اللي خلوتيهم لي في لي داني فيديو تاع مشترياتي من الذهب. لو داني فيديو ميرسي. كاين دي بيرسون اللي راني نعرفهم لي كومونتير تاعهم. ميرسي بوكو لي في، ومرحبا بكم في القناه تاعي. كيما سيفون سوريا، كيما ميمي ماس. نوجه لهم تحيه ونقول لهم ميرسي بوكو على لي كومونتير اللي راكم تخلوهم لي في كاع لي كومونتير تاعكم راني نقراهم. كيما قلت لكم لي في ميرسي على لي كومونتير اللي راكم تخلوهم لي. ان شاء الله الاسره هذه تاع اليوتيوب تكبر غير بشويه، رانا 1000 كالك ابوني. طاقوا لي زامي تاعكم، بارطاجوا لاشين مع لي زامي تاعكم ودعموني. لو بوت تاع اليوتيوب اللي راني حاله القناه ماشي لو بوت تاع الدراهم ولا اوتر شوز، الحمد لله ربي راه كافيني. جوست باش نتقاسم معاكم وتقاسموا معايا، او ما مي نقرا لي كومونتير تاعكم والله راني نفرح دي فوا. نحس بلي كاين اصدقاء جدد في القناه تاعي راني نعرفهم، راهم يتواصلوا معايا. دونك نبدو بسم الله في لا فيديو. دونك البارفان اللي استعملته لو بلوس في هاد لي 10 بارفان، خيرت لكم هنا 10 بارفان بلا ما نحسبوا هادو دو دوك نحكي لكم عليهم. لو بلوس في هاد لا بيريود باردون هو هذا Hypnotique Poison de chez Dior. C'est un parfum de la collection des poisons des Dior. C'est un parfum oriental vanillé à base de vanille. Vanille et amande. C'est un parfum de gourmand. Il y a une différence entre eau de parfum et eau de toilette. Une abonnée باردون على الحس، قلت لكم خطره اون ابوني خلت لي في الكومونتير اسكو نشري اود بارفان ولا اود تواليت. لا بلوبار يشكروا في الاود تواليت، يقولوا الي بلو سكري الي، بس انا ما جربتهاش. انا عندي لود بارفان تعجبني، ولا توني تاعها ديريها في الفولار تاعك تودي تشميها فيه 2 جوغ ابري. لا توني تاعها خيره. دونك لي في اللي راهم باغيين يشروه ولا غير ما تيزيتوش، روحوا شموه جربوه وعلى بالي بلي غادي يعجبكم. دونك هذا سي ان بارفان اورينتال فانيي. انا لا بلوبار تاع لي بارفان اللي غادي تشوفوهم هنا دي زوريونتو سي كوا دي زوريونتو؟ سي شرقيين. الشرقي فيه لا فاني، فيه العود، فيه العنبر، فيه الياسمين، هاد الصوالح كاع تاع لي بارفان الشرقيين اورينتال فاني. دونك هيبنوتيك بوازون هذا اللي استعملته لو بلوس نيميرو 1. دونك نيميرو 2 اللي كنت حاقراته شويه ولقيت روحي بلي استعملته في هاد لا بيريود. دونك هذا لانتردي دو شي جيفونشي. لانتردي دو شي جيفونشي راني حاطط لكم فيديو على الحقني في كوفري فيه لو لي وفيه لا مينياتور. دونك من البدايه بان لي ان بارفان اللي ما يستاهلش كاع لا بوبليكاسيون اللي راهو ما يستاهلش كاع الضجه اللي دارها. بعد ابخي مي استعملته وسيته وعاود سيته، سي ان بارفان كي تيان توت لا جورني، شت فيك كاع لا جورني ما يتنحاش. سي ان بارفان دو، ما جايش من هذاك البارفان قاصح، انا ما باليش قاصح، وجاي ريحته شابه، ريحه لي فلور بلانش. دونك هذا سي ان بارفان فلورال فلوريونتال. دونك لو troisième parfum اللي استعملته لو بلوس تاني في هاد لا كوليكسيون سي هذا لا نوي تريزور à la folie.
لا نوي تريزور على فولي، هذا تاع 50 مليلتر، هذه تاع 80. جاتني كوفري افيك لو لي تاعها ولا مينياتور تاعها. لا نوي تريزور على فولي، قلنا لو تروازيام بارفان سي لا نوي دو تريزور على فولي. هذا من البديه ميسي تحت عينيك توجور قلت لكم لو بارفان مشي غير تسيوه من الخطره الاولى. الا قسيو فيكم روحوا للدار، سيو كاين بليزيور ماغازان اللي راهم يبيعوا لي بارفان كيما ماست كيما، ما تشروش من نهار الاول. سيو لو بارفان، روحي للدار، استنيه تفوت عليه كيلكو زور، شوفي لو بارفان اسكو يبقى اسكو ما يبقاش، كي يتبدل او كور د لا جورني، اسكو كاين لو بارفان اللي ترشيه تشميه في البديه يعجبك، من بعد لو فون تاعه ابري 4 اور ولا 5 اور ولا تبقى واحد الريحه اللي ما تسيبورتيهاش. دونك سيو لو بارفان، عاود لو لوندوما عاودوا له شروه، ما تشروش من البديه. دونك كيما لانتردي انا كومونديته غير هكاك، ما سيتاش. ابري درك عجبني راني غير بيه. دونك لا نوي تريزور على فولي تانيك مي جاني كادو عند الوالد ربي يخليه لي، جاني كادو. دونك مي سيت انا وصيت عليه قلت له جيب لي لا نوي تريزور او دو تواليت ماشي على فولي. هو جاب لي لو ديرني مي سيت او دو تواليت، كان عجبني بيسكو فيه لي فروي روج، وانا نبغي هذوك لي بارفان اللي جو باز دو فروي روج. على فولي مي سيته جاني ان بو ليجي من البديه، بصح من بعد مي وليت نديره سا سون لا روز هذيك لا روز الشابه. بليزيور بيرسون اللي تكروازيت انا وياهم ولا كاين اللي يسلموا عليك ولا يشموا لو بارفان يقول لك شاركي دايره كوم بارفان. لا نوي تريزور على فولي ريحه لا روز روج هذيك، سي ان بارفان كلاس، و سي ان بارفان اللي شريتوه ما تندموش عليه. راني باين نشري دوك لا نوي تريزور او دو بارفان. او دو بارفان من البديه مي خرج ما حملتهش، جاني قوي لي غم. ابري دوك واحد معلم طول، كل ما صافي 2 ans ولا ما كنتش نحمله، واحد كل ما تبدل عليه لا بيريود كل ما قادر تكوني ما تكونيش تبغي دي بارفان تولي تبغيهم، قادر الكونترير. دونك لا نوي تريزور على فولي. قلنا لو تروازيام بارفان. لو كاتريام بارفان اللي استعملته لو بلوس سي الين. راني عادك شريتها بيسكو عندي بليزيور بارفان، شوفوا ورا واصله. الين سي لو دو بارفان. عندي الين او دو بارفان، عندي الين او دو تواليت اكسترا اوردينير. هذيك او دو تواليت اكسترا اوردينير سي لو بروميي بارفان اللي شريته كاع في لي بارفان دو مارك تاعي. لا بروميير فوا اللي طلعت لوروب شميته شريته، شميت كاع لا كوليكسيون تاع الالين، عجبني هذاك فيهم. مام هذا ما عجبنيش ديك لا بيريود، عجبني لو دو تواليت اكسترا اوردينير. جاي بلو فري، جاي سيتروني، il tient toute la journée, il tient plus que هذا. هادي الين او دو بارفان، مالغري كو لا بلوبار يقولوا الين قاصح وكلش، انا عجبني لو دو تواليت اكسترا اوردينير خير منه. وكاين الين عود ان شاء الله نشريه، هذاك تانيك شميته تستيته في سيفورا وواحد العام وعجبني. البنات في التالي تاع الفيديو نقول لكم لا بغيتو تشرو من الاخر نعطيكم واحد الموقع سبيسيال لي بارفان، تلاقيت بلي يجيب يشكروا فيه، يجيب لي بارفان اوريجينو لو بري تاعهم يلي سافا بارابور لي بري اللي تلقوهم ايور. دونك الين او دو بارفان، هذا الين او دو بارفان سي ان اورينتال بوازي. سي ان اورينتال بوازي. سي كوا بوازي؟ اللي يكونوا فيهم العنبر، يكونوا فيهم لو فون، هذاك بوازي. il est à base de jasmin, ياسمين et العنبر. ولودور تاع الين اللي كاركتيرستيك اللي تشمها جامي تنساها. وكاين اللي يبغوا لودور تاع الين وكاين اللي ما يبغوهاش. سمحوا لي البنات على الاضاءه. دونك قلنا لو كاتريام بارفان سي الين. لو سانكيام بارفان هذا يقعد توجور لو توب تاع لي بارفان. هذا سي غود جيرل دو شي كارولينا هيريرا. هذا ثاني كرا في لامواتي ما يبان لكمش بيسكو لا بوتاي نوار. هذا لو بارفان العام اللي فات في الشتاء فوت بيه الشتاء كاع، كنت براسك نديرها غير هو. هذا العام شويه نقصت منه بيسكو جاوني بزاف، راهم عندي بليزيور بارفان. دونك هذا لو غود جيرل، هذا اوت بارفان، هذا لا نوار. كاين البلو سيال وهذاك
ولا البلون بلون. لا بوتاي جايه بلانش. هذاك جاي ليجي، جاي خفيف بزاف. هذا شباب، هذا ثاني جاني اون كوفري، هذا جاني اون كوفري. وهذا لي في سي اون توري. هذا لو بارفان اللي درته نهار عرسي. هذا بارفان ميترشيه الى على باز دو كافي. انا لي بارفان على باز دو كافي نبغيهم. ميترشيه في الديبار تجيك اون اودور، من بعد مي يبرد لودور تولي واحد لودور تولي شابه، تولي لودور فانيي على باز دو كافي. دونك هذا اورينتال فلورال. هذا لو بارفان سي ان بارفان اورينتال فلورال، وما تندموش عليه الا شريتوه البنات. لو بارفان تاني اللي كنت نستعمله في لي جور اللي يكون فيهم النو والبرد تاع الشتا، سي كوكو مادموزيل دو شي شانيل. توجور لي بارفان دو شانيل جامي ديموداو. عندي هذا كوكو مادموزيل لود بارفان، عندي كوكو مادموزيل لود بارفان انتونس، مالغري كو عجبني هذا خير من لود بارفان انتونس. عندي شانيل نيميرو 5 وعندي شانيل غابرييل. كاع لي بارفان دو شانيل سي اون فالور سور. هذا كوكو مادموزيل دو شي شانيل تاني جربوه البنات، سي ان اورينتال فلورال تاني هو. لودور تاعه تبقى في لو كور، واحد لودور ما على بالي كي ندير نوصل لكم، خاصكم تجربوه. توجور لي بارفان دو شانيل عندهم واحد لو فون il est caractéristique de Chanel. كاين اللي ما يحملش هذاك لو فون اللي يبقى فيك، لو فون اللي جاي انتونس. هذا لو بلو ليجي فيهم. كوكو مادموزيل سي كاين بلوزيور كاتيجوري، كاين كوكو نوار، كاين كوكو شانيل il est انتونس، كاين نيميرو 5 نيميرو 19. هذوك فريمون سي دي بارفان انتونس. هذوك لي بارفان لي متفوتي يعرفوا لو بارفان تاعك. كوكو مادموزيل il est جو بونس كاين كاتيجوري كبيره اللي تبغي كوكو مادموزيل بارابور اوز اوتر. دونك اللي استعملته رانا في لو 1 2 3 4 5 رانا في السيزيام بارفان. لو سيزيام بارفان اللي استعملته بلوس كاين هذا بوازون غيرل دو شي ديور. هذا ثاني سي ان اورينتال فانيي. هذا سي بارفان حلو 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 وريحته شابه البنات. ولو فون اللي بقى فيك سي لو فون فانيي اللي ما يسوبورتيش هيبنوتيك. بوازون هيبنوتيك il est plus intense. هذا بوازون غيرل تبان لي يعجب لا ماجوريتي دي بيرسون. لو بارفان كي ريست هذا لو 8 لو 7 هذا le parfum qui reste le top des top de mes parfums هو هذا راني غنسبح في داليه، راه باغي غير شويه في لا بوتاي. سي بور بوازون دو شي ديور. هذا البنات راني نحوس وين نشريه. هذا البنات هذا لا بيريود تاع العرس تاعي موراها كنت نديرها هو. سي ان بارفان تري تري كلاس وما تشموش بارتو، ما تشموش تو لون دايرينه. هذا سي ان بارفان اللي لا درتيه تكوني ما كاينش غروند ماجوريتي اللي يديروه. هاد لا كوليكسيون تاع لي بوازون دو شي ديور بالك تشوفوا راه عندي كاع لا كوليكسيون نبغيهم. هاد لي بوازون دو شي ديور. وهذا سي ان بارفان فلورال فيه اباز دو فلور بلانش، فلور دورانجي، زهرة البرتقال. بصح زهرة البرتقال مش كيما ما زهر، هادي جايه تخافاي. دونك هذا سي ان بارفان، هذا هو المخير كاع في لي بارفان تاعي تري كلاس. لو 9 بارفان سي سي، ما باقي فيها والو. سي دو شي جورجو ارماني. هادي سي لا 50 ml كيما راكم تشوفوا بريسك راني غادي نكملها. هذا سي بارفان شيبري فلورال. هذا سي اباز دو كاسيس دو فروي روج. هذا مام هذا كاين يعجب لا ماجوريتي دي بيرسون. شريت سي انتونس نوار ميكمل هذا نجبده. وكاين لو ديرني بارفان في لا كوليكسيون تاع اللي راني نديرهم. هذا ثاني راني عادك شريته راه وصل هنا.
هذا نارسيسو. نارسيسو سي لو بروميي بارفان تاعي ما عندهم. نارسيسو فلور مسك. هذا سي ان فلورال مسكي بوازي. Il est à base de les fleurs blanches et le musc. ريحته يا البنات لي بو لو تيب دي بارفان اللي جايين فلورو اللي جايين يريحوا الورد يريحوا. هذا سي ان بارفان اللي غادي يعجبكم. لي فلور ميلونجا افيك الموسك، حاجه خفيفه فيه تاع الموسك. جربوه البنات وردوا لي الخبر. الى سي ان بارفان ماشي انطونس كيما غود جيرل ولا كيما هادو لا كوليكسيون دو بوازون، مي سي ان بارفان اللي يقعد فيك يشد فيك واحد presque toute la journée. دونك هذه هي لا فيديو تاع اليوم لي في. نسيت باش نحكي لكم على هادو سي لي هادي سي لو دو تواليت دو شي ايف روشي. هادي ليلا موف. هادو انا ما يخطونيش البنات تاع ايف روشي. مين نخرج من الدوش ما نكونش باغي ندير ان بارفان كي انطونس ولا ندير غير هادو، وريحه تاعهم ريحه اللي تبقى فيك. هذه الموف هي لا ميور اللي تعجبني. راني جابده لا دوزيام، راني جابده هذه الفيغ فلور دو فيرفان، وراه عندي فلور دو سيريزيي جايه روز. هذيك راه جديده في الكوفري. انا توجور نشري كوفري فيه لو لي تاعه لي اكسلون، وفيه لو جيل دوش وفيه لو دو تواليت، وينقام لكم موان شير، ينقام لكم ماكسيموم 4500. دونك هذه هي لا فيديو تاع اليوم لي في. الا عجبتكم لا فيديو ما تنسوش ديروا اشتراك في القناه ولايك لا فيديو. لو ماغازان اللي قلت لكم عليه ولا الاخر كاين لو سيت انترنت دو بافان بي ا اف او ان بوان دي زد. ماشي بارتناريا هذه ولا انا سمعت، انا جامي شريت عليهم بصح سمعت اللي شراو عليهم صحاباتي وكلشي يشكروا في لي بارفان تاعهم. انا في وهران هنا نشري مع عند فارماسي بوزيان سوفون ولا هذاك دو بوست. دونك لا عجبتكم لا فيديو تاع اليوم لي في ما تنسوش ديروا اشتراك في القناه ولايك لا فيديو حتى نتلاقوا فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.